أهلا بيكم في بودكاست حديثنا، مساحة كده بنحاول فيها نفهم نفسنا أكتر ونشوف الدنيا من زاوية مختلفة. هنتكلم عن مواضيع من الحياة اليومية بس بطريقة فيها عمق وخفة دم في نفس الوقت، من قصص لمواقف لأفكار يمكن تغير فينا حاجة حتى لو كانت حاجة صغيرة. أنا كراشر ودي رحلتنا سوا. في حلقة النهاردة من حديثنا هنتكلم عن إحساس بيعدي علينا كلنا، الإحساس إن الدنيا ماشية وإحنا واقفين، إن الناس بدأت تحقق وإحنا لسه بنفكر نبدأ. هنتكلم سوا عن ليه الإحساس ده بيجيلنا أصلا، ليه خطر نفضل نصدقه، وإزاي نقدر نبدأ من غير ما نحس بالضغط أو المقارنة. يمكن بعد الحلقة دي تبص لحياتك بنظرة مختلفة شوية وتشوف إنك مش متأخر، بالعكس يمكن تكون في الوقت المثالي للبداية. لو هنبص حوالينا في أي مجال هنلاقي دايما نفس النمط بيتكرر. الناس اللي وصلوا أغلبهم كان في يوم من الأيام واقفين في نفس النقطة اللي احنا فيها دلوقتي، النقطة اللي فيها تردد وخوف وإحساس إنك مش جاهز. يعني مثلا لو هنبص على الباشمهندس أحمد أبو زيد، الراجل بدأ من أوضة بسيطة وبكاميرا عادية جدا، وكان بيمنتج بنفسه، ما كانش معاه ولا فريق ولا استوديو ولا كان فيه إنتاج، ومع كده فضل يطور من نفسه واحدة واحدة لحد ما بقى من أكتر الناس تأثيرا في المحتوى التقني في الوطن العربي. نفس الكلام مع الدحيح أحمد الغندور، بدأ بحلقات بيصورها في بيتهم، يمكن كان في خلفيته مكتبة قديمة أو كرومة وبإضاءة مش مثالية، لكن كان عنده فكرة وكان مؤمن بيها. النهاردة بقى عنده ملايين من المتابعين ومحتواه بيتدرس كنموذج ناجح لصناعة المحتوى العلمي بطريقة بسيطة ومسلية. الفكرة إن البداية دايما شكلها صغير، بس اللي بيخليها تكبر مش الإمكانيات، بالعكس هي النية والاستمرارية. علشان كده لما نقول أنا لسه مبدأتش لازم نسأل نفسنا، هو أنا فعلا مستعد ولا أنا مستني اللحظة اللي عمرها ما هتكون مثالية؟ يمكن لو فكرت كده في حياتك هتفتكر مواقف كتير قلت فيها أنا لسه مش جاهز. يمكن كانت فكرة مشروع أو قناة أو حتى قرار بسيط زي إنك تغير عادة، بس الحقيقة إنك عمرك ما هتكون جاهز بالكامل. الجاهزية بتتخلق وانت ماشي، مش وانت واقف مكانك. وعندك انا اقرب مثال، انا القناة دي فتحتها بعد تفكير اكتر من 4 أو 5 سنين. موضوع النهاردة يمكن يكون تقيل حبتين على القلب، بس حقيقي جدا وموجع جدا. هو احساس مش عارف مر عليكم ولا لا، بس هو عامل زي صوت مزعج جوه دماغك وبيفضل يقولك الكل ماشي لقدام والكل بيعمل انجازات، الكل وصل الا انت لسه مكانك، انت لسه مبدأتش. صدقوني الصوت ده كداب لكنه صوت عالي. النهاردة عايز احكي لكم ازاي اكتشفت ان الاحساس ده مجرد وهم، وازاي ممكن تخرس الصوت المزعج ده ونبدأ نحط اول خطوة في مسارنا الخاص بينا احنا من غير ما نقارن نفسنا بأي حد. في البداية خلينا اعترف لكم بحاجة حصلت معايا انا شخصيا. فاكر كويس قوي لما كان عندي 22 سنة وكنت لسه بدور على شغفي او وظيفة أحلامي. كنت بشوف أصحابي على الانستجرام، فلان اتخرج وعمل شركته الناشئة، وفلان سافر بمنحة، وفلان اشترت عربيتها الأولى. كنت بقعد بالليل واحس بوجع حقيقي. كنت بفضل اقول لنفسي هو انا ايه اللي ناقص؟ ليه الكل لقى مكانه وانا لسه؟ ليه انا ما بداتش لحد دلوقتي؟ الاحساس ده خلاني اتصرف بطريقه غريبه، يا اما اني اهرب واتجنب اي تحدي او خوف من الفشل، او اني احاول اقلد غيري وابدا بمشاريع انا مش مقتنع بيها بس علشان الحق. في النهايه تكتشف انك في وهم، وتعالى نحلل الوهم في نقطتين اتنين. النقطة الأولى أسطورة النجاح السريع. المشكلة إننا بنشوف الفصل رقم 20 من حياة الناس على السوشيال ميديا وإحنا لسه بنكتب الفصل الأول من حياة. النجاح اللي بنشوفه ده نتائج سنين من التعب والغلط والبدايات اللي ما كملتش، مش إنجاز ليلة واحدة. النجاح اللي بيظهر بسرعة ده في الحقيقة جبل تلج اللي باين منه قليل جدا عن المستخبي، والمستخبي منه هو تعب ومجهود كتير قوي. خليك عارف ان اللي انت بتشوفه على السوشيال ميديا ده الجزء اللي هو حابب يوريهولك، لكن ده تقريبا 20% من يومه وحياته. فما تصدقش كل حاجة، لان في النهاية مفيش حد هيخسر غيرك. النقطة التانية هي اهمية توقيتك الخاص او المسار الزمني بتاعك انت.
فكرت قبل كده مين اللي حط خطة الطريق لحياتك؟ هو لازم تشتري بيتك وانت عندك 30 سنة أو تتجوز وانت عندك 25 سنة؟ الحقيقة إنه مفيش جدول زمني موحد للحياة، انت في سباق واحد بس، سباقك مع نفسك، مع شخصيتك بتاعة امبارح، مش مع حد تاني. المهم إنك النهاردة تكون أحسن شوية من اللي كنت عليه امبارح، وده كل المطلوب منك. ما تقيسش تقدمك ونجاحك بميزان غيرك. طيب هيجي واحد ويقول لي ازاي ابدا دلوقتي؟ ازاي نتحرر من متلازمه انا لسه ما بداتش؟ عندي ليكم قاعدتين ذهبيتين. اول قاعده هي قاعده ال5 دقايق. لو الموضوع اللي عايز تبدا فيه كان كتابه او مذاكره او رياضه ايا كان، وحاسس ان مطلوب منك حاجه كبيره وشكلها ضخم جدا، قول لنفسك هعمل ده لمده 5 دقايق بس. في الغالب اول ما هتبدا مش هتعرف توقف، ولو وقفت اسمك بدأ، ولو بحاجة بسيطة. وصدقني في كل مرة بتبدأ هتلاقي اللي يساعدك ويخليك تكمل. وأنا هنا ما بتكلمش على شخص غريب، أنا بتكلم عنك أنت. دايما هتلاقي حاجة جواك بتخليك تكمل. وما تنساش الأهم من الكمال هو إنك تبدأ. القاعدة التانية هي البداية، لكن تعريف البداية بطريقة مختلفة. البداية مش إنك تفتح مشروع ضخم، البداية هي قرار، مشاهدة فيديو تعليمي، قراءة مقال. كل خطوة صغيرة هي بداية ودافع انك تكمل وما تستسلمش في نص الطريق حتى لو كان الموضوع صعب. وخليك فاكر ان كل مشروع بيخرج للنور ممكن ينجح وممكن يفشل، لكن كل المشاريع اللي ما بتكملش او ما بنبدأش فيها ونركنها على الرف اكيد عمرها ما هتنجح. الخلاصة يا صاحبي، احساس انك لسه ما بدأتش هو أكبر كدبة بيقولها لك عقلك المجهد. أنت مش متأخر، أنت في التوقيت المناسب بالظبط عشان تبدأ المسار بتاعك. أنت خليك فاكر دايما إن حياتك مش سباق عربيات، هي رحلة استكشاف. زي ما قلنا متلازمة لسه مبدأتش مش إلا كدبة متقنة بيوهمك بيها عقلك وبتقولها لك دماغك. عارفين ايه اللي اكتشفته بعد فترة طويلة من التفكير؟ ان فعلا احنا مش لسه مبدأناش، احنا بدأنا وبدأنا بدري جدا، بس مش واخدين بالنا. بدأنا أول ما ابتدينا نفكر في نفسنا، أول ما حسينا بالقلق والمقارنة والغيرة من نجاح حد تاني. ده معناه إن جوانا رغبة حقيقية إننا نتحرك، وده مش معناه إن إحنا محقدين على غيرنا، بالعكس ده معناه ان انت عندك حافز ان انت عايز تعمل وعايز تطور من نفسك. في فرق بين ان انت تكون راضي عن نفسك، في فرق بين ان انت تكون راضي باللي بيحصل وراضي بالمكتوب، وان انت تكون مسلم بدون اي سعي منك ومتقبل اي وضع ايا كان. لكن بالعكس انت لازم تقوم وتحاول وتعافر مهما كانت الظروف اللي حواليك. المشكلة مش اننا مش عارفين نبدأ، المشكلة اننا بنستنى اللحظة المثالية علشان نبدأ. بنقول لما اتعلم اكتر، لما اجهز، لما يكون عندي وقت. بس الحقيقة اللحظة المثالية مش بتيجي، هي بتتخلق أول ما تاخد خطوة حتى ولو صغيرة. أنا شخصيا ضيعت سنين مستني اللحظة اللي أحس فيها إن كل حاجة جاهزة، وكل مرة كانت بتعدي عليا سنة وأنا في نفس مكاني. وفي يوم وأنا بتفرج على فيديو عادي جدا لقيت واحد بيقول كل لحظة بتستنى فيها هي لحظة كان ممكن تكون بتتقدم فيها. الجملة دي خبطتني خبطة مش طبيعية. من ساعتها بدأت أتعامل مع الوقت بشكل مختلف. قلت لنفسي مش لازم أبدأ وأنا جاهز، أبدأ علشان أبقى جاهز. ساعات بنتعامل مع البداية كأنها حدث كبير، كأنها لازم تكون إعلان رسمي للعالم إننا بدأنا. بس الحقيقة إن البدايات الحقيقية غالبا بتكون بعيدة عن عيون الناس، في لحظة محدش شايفك فيها وإنت قاعد لوحدك تاخد قرار صغير جدا، بس القرار ده بيغير حياتك. قرار انك تبطل تأجل، قرار انك تتعلم حاجة جديدة حتى ولو محدش مصدق فيه، قرار انك تكمل رغم ان النتائج لسه مش باينة. والجميل في الموضوع ان مفيش بداية غلط طالما في نية صادقة لله. ما تشيلش اهم حاجة تانية، الطريق هيعلمك والخطأ جزء من الرحلة. احنا بنكبر مش لما ننجح، احنا بنكبر لما بنجرب. كل تجربة حتى لو ما كملتش او ما نجحتش بتزود فيك خبرة وفهم ومرونة. اوعى تفتكر ان الوقت اللي راح ضاع، لا هو كان بيجهزها. كل التردد وكل التأجيل وكل التجارب اللي ما كملتش كانت بتبني فيك الوعي اللي محتاجه علشان تبدأ صح المرة دي. وصدقني كل مرة بتقوم فيها بعد فترة توقف انت مش راجع من الصفر، انت راجع ومعاك رصيد خبرة محدش يقدر ياخده منك. ابدأ دلوقتي مش علشان تثبت لحد انك ناجح، ابدأ علشان تثبت لنفسك انك قادر تتحرك. البداية مش لازم تكون كبيرة،
البداية لازم تكون حقيقية. خطوة صغيرة النهاردة ممكن تبقى سبب في حياة مختلفة بعد سنة. ونصيحتي ليك، خد نفس وابدأ حتى ولو كانت بخطوة صغيرة. أتمنى حلقة النهاردة تكون خفيفة عليكم شوية. ولحد هنا يعتبر أنا خلصت لك كل حاجة. شاركوني في التعليقات إيه هو الشيء الصغير اللي هتبدأ بيه النهاردة. لو حابب تسمع حلقات تانية، كل حلقة بنقعد فيها نحكي ونهدى ونفكر سوا. وما تنساش، لو عجبك المحتوى اشترك في القناة عشان توصلك كل حلقات حديثنا. وشكرا لوقتكم الغالي، واتمنى ان انت تكونوا استفدتوا حتى لو كانت حاجة بسيطة. واشوفكم على خير. سلام.